جات بنت الناس مرحبا، ما بغاش تجي. والله يسهل في شي بنت الناس. كاع. مالنا خويا، لا. إن شاء الله. اليوم ما كاينش الضحك. شربت قهوة دغيا، داير مع ال plombier، داير مع البناي. ان شاء الله اليوم غنبدا التصليح. ما عرفتش واش نتوما عارفين l'histoire ديالي، انني من نهار شريت الدار خسرت عليها صباغه. ديك الساعة فهمتي، ملي كتشري الدار كتزير، وبقيت ديما كنقول خاصني نصلح، خاصني نصلح، خاصني نصلح. كنقول باش تزوجت تكون الدار مصلوحه، فهمتوا؟ ودابا كتاب الوقت، صافي درت معاهم. دابا ما ورايا تابعيني، غنمشي دابا للدار نوريهم اللعيبات واش ما كان. غنبارطاجي معكم كلشي باش باغي نبارطاجي معكم avant après، باش تقولوا لي واش داكشي ناضي ولا لا. ديروا معايا، الله يرحم لكم الوالدين، ديروا مع خوكم. la famille، ها هو خويا صلاح، احسن plombier في العالم، خويا انوار، احسن بناي فين؟ العالم. في العالم. مو كتعرفوا امين. دابا ما غندويش بزاف، غنوريهم اللعيبات حتى حنا مفاهمين وغتشوفوا كلشي بعينيكم. صافي مزيان. دابا la famille، الدوش هذا كتشوفوا حالته، ياك؟ دابا عقلوا avant، دابا عمري صلحته. دابا ان شاء الله الدوش هذا غيبان لكم après، والكوزينه. الكوزينة ماشي. الوالدة غنفرحها، صوب لها كوزينه جديدة ان شاء الله. عقلوا على الكوزينه وسمحوا لينا على الروينه. شرح لي انا، شرح لي، لقيتي شي. الوالدة باغا تسوقرني. هو خويا ندخل الكراج، واش انا نبقى ديما خدامه عليك؟ انا كنصاوب الدار لك انتيا. جات بنت الناس مرحبا، ما بغاش تجي. والله يسهل في شي بنت الناس. كاع. مالنا خويا، لا. إن شاء الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شاء الله، أعوذ إن شاء بالله من الله. الشيطان الرجيم. إيوا. الله اللي فيها الخير. اللي علينا درناه، وداك الشيء كيبقى ارزاق. ان شاء الله. المهم انت ما خاصك حتى حاجه؟ الحمد هادشي اللي لله. كيهمني انايا. دابا خلينا نرجعوا للكوزينه.